هالو everybody ويلكم باك. النهارده معانا انبوكسنج وريفيو لسماعه بيتس ستوديو دي. وقبل ما نبدا الانبوكسنج او الريفيو حابب اقول لكم نبذه صغيره عن شركه بيتس الكترونكس. الشركه دي تابعه لشركه ابل، بتنتج منتجات صوتيه، والمقر الرئيسي للشركه في كاليفورنيا في الولايات المتحده. والشركه دي اتاسست عن طريق شخصين، المنتج الموسيقي ومغني الراب دكتور دري وإيفاي جيمي. والشركة دي اتأسست سنة 2008. الشركة دي بتصدر سماعات هيدفون زي اللي احنا هنعمل لها انبوكسنج وريفيو في الفيديو دوت، وكمان بتصدر سماعات هاند فري اللي بسلك العادية. دلوقتي هنعمل انبوكسنج، وبعد ما نعمل الانبوكسنج هنعمل ريفيو للسماعة وهنقول كل التفاصيل اللي بتخص السماعة ديت وكل العيوب وكل المميزات. ويلا بينا. ودي علبة البيتس ستوديو. انا جايب موديل بيتس 010. هنا بيقول ان هي وايرلس، وهنا بيقول برضو ان هي بلوتوث، وفيها كام خاصية هقولهم في الريفيو. الالوان المتوفرة منها انا اخترت اللون الاسود. وهنا برضو امكانيات في السماعة، امكانيات السماعة هنقولها في الريفيو. واخر حاجة اللي هي ازاي تستعمل السماعة، وبرضو هنشرحها في الريفيو. ويلا نعمل انبوكسنج. دي السماعة بتتفرد كده، نحطها على جنب دلوقتي. جاية معاها سلك AUX لونه احمر حلو جدا نشوفه، ووصلة الشاحن، ونرمي. ودي السماعة والحاجات اللي جاية معاها. ويلا بينا على الريفيو. وبكده عملنا انبوكسنج، ودي السماعة. دلوقتي هنعمل ريفيو للسماعة. زي ما انتوا شايفين زرار الباور اللي فوق دوت عشان تفتح السماعة، وبعد ما تفتحها تقدر توصلها بالموبايل، وكمان بسلك ال AUX الاحمر اللي جاي معاها. وممكن تفتحها علشان توصلها بالبلوتوث اللي في الموبايل. وجنبه على اليمين ده زرار عشان تقدم الاغنية، ولو دوست عليه لفترة طويلة بيزود الصوت. وفي النص هنا زرار التوقيف او التشغيل، وعلى شماله زرار اللي يرجع الاغنية اللي قبلها، او لو دوست عليه لفترة طويلة يقلل الصوت. وتحت زرار الام اللي هو الميوت، ولو دوست عليه لفترة طويلة يشغل الاف ام. في الجنب هنا في مدخل الاس دي كارد، وجنبه الشاحن اللي جاي معاها بتدخله هنا وتشحن السماعة. وجنبه مدخل ال AUX عشان توصلها بالموبايل او الكمبيوتر او اي حاجة. السماعة مصنوعة من البلاستيك، بس البلاستيك بيعكس الضوء فشكله جميل جدا. والسماعة مصنوعة من الجلد. السماعة ديت بتشتغل على اي جهاز عندك في البيت، وبتدعم ال MP3 وال MP4 وال WMA. السماعة ديت جميلة جدا، بتقعد معاك 6 ساعات متواصل شغال موسيقى. والشحن بتاعها ممكن يقعد من ساعة ونص لساعتين. لو استعمال خفيف للسماعة مش متواصل ممكن تقعد معاك 12 ساعة، يعني متقطعة شغل. وكمان في من مميزات السماعة ديت ان انت لو سبت الشحن فيها تقدر تقعد لفترة طويلة. يعني لو شحنتها النهاردة وما استخدمتهاش وجيت كمان شهر، هي بتحتفظ بالشحن اللي جواها. السماعة ديت دي مش الأصلية ب$250. السماعة البيز بتاعها عالي والصوت نقي جدا، وبتعزلك عن الصوت اللي بره بطريقة رهيبة.
بس مشكلتها ان انت لو عديت فوليوم 70% ممكن صوت الموسيقى اللي انت بتسمعها يطلع براها والناس تسمع اللي انت بتسمعه. ده ريفيو سماعة بيتس ستوديو. وما تنساش تعمل لايك وشير وكومنت وسبسكرايب، واكتبوا لي اسئله تحت في الكومنتس عشان احتمال الفيديو الجاي يبقى Q&A لو لقيت اسئله كتيره. وتاني ما تنساش تعمل سبسكرايب وشير وكومنت في سؤالك ولايك. بيس.